عذاب النار. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب زدني علما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن يا رب العرش العظيم، يا خالق يا مالك يا رازق يا رب العرش العظيم، يا رحمن يا رحيم. ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل